هلا احنا شو بتقول له؟ بابا زر نور الكهرباء. هلا كهرباء ما في. شو قل له؟ طيب هلا هون بس الزر نور الكهرباء. هلا في كهرباء؟ شو عم تشغل؟ بابا انت شو عم تشغل؟ ولا مازوت. عشان تشغل الضوء. هلا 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 ايه ما في كهرباء. شغل الضوء. تمام. الله يجزيكم الخير. إذا بدك مقطع كامل يلا بس. هاي أحلى.